توكل على الله، تزوج، عندك غرفة، تزوج، من بعد يفتح ربي. إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. وش معناتها؟ ثلاثة حق على الله عونهم، والرجل يريد النكاح، المجاهد في سبيل الله والمكاتب والرجل يريد النكاح، العفاف، يريد العفاف كما في صحيح البخاري. يعني انت في بالك ربي قال لك روح اخطب وتزوج باش نبدا نعاونك. حنا رانا نقولوا له اعطينا باش نروحوا نتزوجوا. هذا هو الفرق بيننا دركا بين الاولين. بكري الناس تتزوج متكلين على الله. ربي قال ان يكونوا فقراء وليستعفف الذين ان يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. روح تزوج ومن بعد انا نعطيك. هذيك البنت الرزق تاعها كنت نبعثوه عن طريق باباها، نعود نبعثوه عن طريقك انت. انت ما عندكش دخل، انت ما توكلش روحك، انت ما توكلش روحك، ومن بعد تولي تاكل وتشرب لاباس عليك. حنا لا لا، هضرنا مع ناس قال لي انا وكان ما نضمنش شهرية minimum 4 ملايين ما نتزوجش. قلت له ريح استناها، استناها حتى تجي 4 ملايين. انت خرقت القانون تاع ربي، اقعد استنى، لا فتح عليك ربي تزوج، ما فتحش اقعد استنى، نتلاقاو في 60 سنة ان شاء الله. اذا الان حنا واش درنا؟ خرقنا القوانين.